ملي كيكون عندك المنحنى ومستقيم، فين هي المساحة اللي كيقصدوا لينا بعدا؟ المحصوره بين CF والمستقيم y والمستقيم x يساوي a و x يساوي b. انت غتشوف هي هذه، هي هذه اللي كيقصدوا لينا، حيت قال لك محصورة بين CF المنحنى وهذا المستقيم y يساوي a x زائد b وهذا المستقيمين. donc هنا غادي تتابعوا معايا باش تعرفوا الطريقة ديال الحساب ديالها. تما في ديك المساحة اللي بغيت نحسب شكون اللي كاين الفوق، واش المنحنى ولا C de f؟ ياك هنا كيبان لك C de f هو الفوق و y هو التحت. اذا الطريقة ديال الحساب كدير R مساحة دائما من A حتى B، هذاك اللي الفوق ناقص اللي تحت. CF قلنا راه كاين الفوق، يعني f de x ناقص y، وكتعوض y بداكشي اللي عندك D de x في U 1. واش مفهومه الخاصية ولا لا؟ مفهوم؟ يلا مفهوم. ديما ملي تعطيك واحد المستقيم والمنحنى محصور بين المستقيم والمنحنى، انت كتشوف واش داك المستقيم هو اللي كاين الفوق ولا CF هو الفوق، كدير اللي الفوق ناقص اللي تحت. يعني CF ناقص هاد y، CF هو f de x. يلا عرفكم الا بغيتي كتكون عندك f de x، دابا كتكون عندك كتعوضها y كيكون عندك كيساوي مثلا 2 x ولا 3 x، ولا كدير f de x ناقص 3 x وكتحسب. كتكون ساهله، راه كنديروا امثلة ديال الامتحان الوطني. شوف الحالة الاخرى غنشير لها بلا ما نديرها. الا كانت مثلا هذه المساحة عاوتاني كاينه تحت ديال الاقاصيد، راه خصني نزيد هنا واحد ناقص، نزيد هنا واحد ناقص تكون كانت تحت ديال الاقاصيد والناقص ديال كلشي. يلا ديروا هذه الحالة نتوما راه باينة. الا كانت ديك المساحة تحت ديال الاقاصيد، donc هاد اربعة الحالات اللي كاينين فقط، اربعة الحالات اللي كاينين. ودابا غنمشيو ندخلو للداله من بعد، ها نحتاجو نشرحو من بعد واخا ما كنحتاجوش في الامتحان الوطني. واحد العنوان الدالة العدديه، وغنبداو باللوغاريتم. يلا سير. كل داخل داخل سير داخل يلا الاخوان يلا. بالنسبة لدراسة الدالة، اهم حاجة خصنا نعرفوها هي الفروع اللانهائيه متعلقه باش متعلقه الفروع، ها ماشي النهايات. يلا غندير واحد التذكير باش اللي ما فهمش الفروع يكتبهم، ومن بعد ندخلوا للدوال ديالك امثلة ديال الحساب التكامل. يلا ردوا معايا البال، ردوا معايا البال. دابا ملي كنحسب ال limite، ملي كنحسب واحد ال limite x يؤول الى واحد العدد a، مثلا 0 4 6 ناقص 1 الى اخره ديال f de x، وكتعطيك l'infini ما plus ولا moins. شنو هو التكوين الهندسي؟ هذه CF يقبل، يلا كتبهم بسرعة، هادشي غير التذكير ماشي غنكوبيو ولا شي حاجة. يقبل هي الكرسي اللي كاين معادلته يساوي a، هذه الاولى لم يثبت مشكلتين. لا x كتساوي x كتساوي شي عدد، يعني كتبسط بحال هكا للاختصار. اصلا في الوطن كاين مثلا اللي كيغلط كيدير عمود كيعطيه معادلة ديال الافقي، لا ما تكتبش عمود ولا افقي، عطية ديال. الحالة الثانية ملي كتكون عندك limite x يؤول الى plus ولا moins l'infini. ديال الداله، وكتعطيك شي عدد، مثلا غتسميه 0 4 6 ناقص 1. هنا كنقول Cf يقبل مقارب افقي y كيساوي داك العدد اللي لقيتي اللي هو b. الا كتحسب عند moins كدير بجوار moins، الا كتحسب عند plus كدير بجوار plus. هذيك لا بزاف. يلا غير الاختصار. صافي مفهوم؟ هادو كنحتاجوهم كما قلنا في النهايات، حيت كيقول لك احسب النهايات هما اول نتيجه هندسيه، هذا هو التكوين الهندسي. هادشي راه ساهل بزاف. يلا دابا غتبداو معايا عاوتاني. ملي تنحسب واحد limite عند l'infini، ما plus ولا moins l'infini ديال f de x، وكتعطيك plus ولا moins، شنو هو التكوين الهندسي ديال هادي؟ هادي ما عندهاش تكوين هندسي، كاين دوك الحفاظه عاوتاني ديال الرياضيات كتختار على شي شنو. يلا donc دائما ملي كتحسب عند l'infini وكتلقى l'infini، automatiquement خلي ديك بوحده تكتب f de x على x، وكتحسب f de x على x وكتحكم على النتائج. هذه فيها ثلاثه ديال الحالات. الحاله الاولى ملي كنلقى صفر، Cf يقبل، يلا كتبوها بسرعه حيت غنبقى نمسح. يقبل فرع شلجمي، فرع شلجمي اتجاه محور الافاقي. ديك الساعات كدير انت بجوار، الا كتحسب على ال plus بجوار plus، الا كتحسب على ال moins بجوار. هادو راه مهمين، خصنا ما نديروش فيهم الاخطاء في الوطني، خصوصا ان الداله ديال الوطني كتكون ساهله ديما. راه غنوريكم الطريقه كيفاش تتعامل مع الداله وتجاوبوا عليها بكل سهوله. صافي مسهله. donc Cf يقبل فرع شلجمي اتجاه محور الافاقي إلا لقينا الصفر. والإخوان ديال الله سكتوني سكتوني. هنا إلا لقينا plus أو لا moins l'infini، plus أو لا moins l'infini، كنقول Cf يقبل فرع شلجمي اتجاه محور الآلتي، يعني ال axe ديال بجوار plus l'infini. هادشي يلا دابا الا لقينا عدد، شنو هو التكوين الهندسي؟ لا ولا ديروا ليها الطول، ولكن الشرط ديال هذا شنو خص يكون؟ صفر، ما يكونش صفر. ديك الساعة كندوز للمرحلة الثالثة، ملي كتلقى شي عدد مثلا 1 3 إلى آخره، كتحسب limite ديما l'infini f de x ناقص a x a في x، وكتحكم عاوتاني على النتائج. مثلا لقينا plus او لا moins، هذه مهمه جدا، كنقولوا Cf يقبل فرع شلجمي اتجاهه المستقيم ديال المعادله y كتساوي a x. هذه هي التأويل الهندسي ديال الى عندك plus او لا moins. الا لقيتي دابا لقينا مثلا ما لقيناش plus ولا moins، لقينا شي عدد، شنو غنقول؟ F يقبل مائلا. مثلا لقينا شي عدد غنقول ليه b، سواء كان 0 3 ناقص 1 الى اخره. donc Cf يقبل مقارب مائل، هذا كيتسمى مائل، معادلته b. صافي مفهوم هادشي؟ راه غير كنراجع déjà شفتو بزاف. يلا غادي نسالي واحد القيمة الدنيا والقيمة القصوية، هذه ما حيداش تحط في الوطن عاوتاني. قيمة دنيا وقيمة قصوية ديما كاينة دائما.